Exemple، احنا اليوم المشكل تاعنا ماهوش الاخفاء، اليوم رانا اليوم اخفاء. الاخفاق. اخفاق، واليوم on a échoué، غدوه on peut réussir. Le problème le plus crucial c'est هو تضييع الوقت. كاين هذيك الحكمة يقولها: الوقت كالسيف، ان لم تقطعه قطعك. اليوم احنا رانا نودروا في الوقت، الناس راهي تتكون وتطور وحنا حبسنا، donc هذا هو المشكل الكبير لكرة القدم الجزائريه. ولكن باش تلقى نتيجتين ثقيلتين امام المغرب 3-0، امام السنغال 3-0، يعني شيء غير مبرر يعني من شوف، المبرر اللي كاين وهو ان الناس هادوك باش ربحونا ب3-0 خدموا عليها pendant 3 ans ولا 4. راني قلت لك باللي تروح l'académie تاع السنغال كيف كيف.